7 سنين. 7 سنين. تعيش في الخارج انت؟ كنت نعيش البرا، كنت نعيش خارج تونس للاسف، للاسف. للاسف، عليه للاسف؟ مشيت لليبيا وفي بالي قلت جيراننا ونقف معاهم كممرضة، يا أخي طلعوا مش في المستوى. ضيعت مستقبلي في تونس، ضيعت أمي، ضيعت برشا حاجات. قد قعدت في ليبيا؟ آخر مرة 4 سنين، لكن أنا في المجمل قريب ال10 سنين خدمت فيها. 10 سنين ليبيا؟ أي، 10 سنين متفاوتين، آخر مرة 4 سنين على نفس. اخر مرة وقتاش روحت منها؟ 2022. يعني وقت الازمات نتاع ليبيا انت غادي؟ أي، للأسف. للاسف. بنا ذكريات روحت بنا؟ والله ندمة على كل لحظة سيبت فيها تونس ومشيت لها والله. توا في تونس؟ اي bien sûr، الحمد لله. الحمد لله. كل عام وانت حيه بالف خير. ألف ألف مليار خير. يا حسرة يا حسرة، اللي ماتت أمه تهد فمه، اللي ماتت أمه ولا أبوه، هذوما الكبار متاع اللي يلموا العائلة، مشات العائلة. يقعدوا الاخوة ويقعد بعد الوالدين فما كبير يلم مازال. كان جا الخو ينفع خوه ما يبكي حد على ابوه. سيدنا يوسف وما ادراك، لوحوه شكون؟ صاحبه، جاره، خواته لوحوه. مش الاخوة الكل كيف كيف، اكيد فما اخوه ما زالت تلم وفما اخوه تحب بعضها وتلم بعضها وما تلوحش بعضها. فما متواجدين، كما فما ناس تلوح بعضها، كما فما اخوه يلوحوا بعضهم، كما فما اخوه ياكلوك في الارث نتاعك، كما فما اخوه ما يسالوش عليك ويحقدوا عليك كما موجوعه نحسك. اه جدا جدا. الوجيعه قريبه. اه bien sûr، مادام حكيت هكا مادام فما هكا. نقول انا علاش خويا يحقد عليا؟ علاش خويا ينقم عليا؟ علاش خويا ما يطلش عليا وما يرحمنيش؟ لازم فما اسباب. الاسباب تتولد من الصغرى، راه الاسباب تتولد من الصغرى، وقت الوالدين بالحق ما يربيوش كما يجب وما يعدلوش مع الاخوات الكل. وقت اللي تسحق باش تاخذ حقك ما تاخذش حقك، تولي ناقم على اخوك. وقت اللي يلزم مثلا الشخص هذاك ياخذ مثلا فلوس باش تعطيهم الزوز، لازم تعطيهم الزوز، مش تعطي واحد والاخر تحسب روحك ما في بالكش، خاطر اش قال عليك، لسانه طويل شويه، عصبي شويه، ما نعرفش شنو شويه. لا، ما يجيش هذا، مش باهي هذه، تخلف العداوات. وقت اللي تطلع واحد دلول برشا راهو باش يكون لك اناني، والانانيه باش تطغى، قد ما يكبر قد ما تكبر الانانية نتاعو. تحس روحك تظلمت؟ اي bien sûr تظلمت، اي، اما عندي ربي ياخذ لي حقي. شكون ظلمك؟ برشا برشا من عائلتي ظلموني. اكثر واحد وجعك؟ اكثر ناس توجعك هما اللي تقول انت اقرب الناس ليك وتحبهم، هذوك اللي يوجعوك. اما شخص انت ما تحبوش، حتى لو كان خوك ما تحبوش وكذا وتعرفوا خايب، ماكش باش تتوجع منه. اي حاجة باش يعملها خايبة انت déjà عرفته خايب. لكن شخص يبدا تحبه وتقول هذايا خويا القريب وهذايا، وتبدا تخمم فيه انت، وقت الرسمي تلقاه هو لا يخمم فيك ولا يحب يخمم فيك. وقت مصلحته تلقاه هو قال لك وقت المصالح الاعداء بتتصالح، هكا بالضبط. حسيتهم تكتلوا عليك، تفهموا عليك، تقويوا عليك؟ والله القوة لربي، أنا بالذات ما يتقوى علي حد. الحمد لله، اللي يستعين بالله ما يخيبش. هذا الحاجة الباهية، أنه أنت لازم تحب ربي، ما تحب حتى واحد آخر. حب ربي، حب الرسول، وحب أمك فقط وانتهى، وحب الوطن نتاعك. هذوما اربع حاجات، الباقي كل ارمي في البحر. ما يستحقوش المحبه. ما يستحقوش المحبه. خويا واختي. ما يستحقوش التضحيه. خويا واختي. ولو خويا اختي، خويا اختي اللي ما يفكرش فيا ما فماش علاش باش نفكر فيه. نجم يكون العكس، يقول لك انت ما فكرتش فيا زاد انا ما فكرش فيك. مش صحيح، الادلة موجوده. وقت اللي انا نطلبك وانا في الازمة متاعي وفي الشدة متاعي وانت ما تطلبنيش وما تهزش عليا حتى ما تخسرش حتى دينار، يعني انت ما تسويش. وقت اللي يبدا انا عندي فلوس والفلوس هذوكم نستحقهم، ورغم ذلك نخمم فيك انت، نقول لعل مستحقه اكثر مني ونمشي باش نعطيهم لك، وفي الاخر نكتشف انه انت اغنى مني وتصرف على ناس اخرين عندهم الفلوس، donc انت ما تسوى حتى شيء عندي وما تستحقش باش تسوى. صله رحم. صلة الرحم حتى في الدين نتاعنا ربي قال لك كرامتك ثم كرامتك ثم كرامتك. المسلم والمؤمن لازم يكون قوي وذو كرامة، ما يطيحش خشمه. أنا عملت اللي عليا. ربي موجود وعالم كل شيء. حاولت. Bien sûr، حاولت بشتى الطرق، لكن سامحني، كي انت باش توصل مثلا باش تذلني، لا، كرامتي قبلك انت وقبل اي انسان اخر. قد عندك ما قعدتش مع اخواتك، ما لعبتوش مع بعضكم، ما كليتوش مع بعضكم، ما ضحكتوش؟ هما متشتين. فما وحده من 7 سنين، وقت اللي روحت من الخارج، جيت هزت الكادوات اللي جبتهم لها انا بفلوسي وهزت الدنيا الكل وخرجت، ولا قابلتني ولا شافتني باش تشوف.